إلى ابن ملجم العصر وشمر الزمان أسامة بن لادين ومن سار على أثره إلى جهنم وبئس المصير. أحسنتم. حسبالك نخاف وما نروح نزور، حسبالك نخاف وما نروح نزور، توقف بالدرب وكلابك تهدهن، جماعية المقابر نصها للزوار، مو انت تردهن ذاك ما ردهن. حسبالك نخاف وما نروح نزور، توقف بالدرب وكلابك تهدهن، جماعية المقابر نصها للزوار، مو انت تردهن ذاك ما ردهن. علي صاير مجاهد لحيتك شبرين، وثياب الغجر للركبة لابسهن، سفارة بكل بلد مبنية لإسرائيل، إذا أنت مجاهد روح فجرهن. تقطع راس شيعي وتدعي الإسلام، وبراس الجنان تريد تدخلهن، عبادة حجارة الشيعة ليش تقول؟ لأن عقلك حجارة وذني عقلهن. دقلي شمالك انت من الترب مغثوث، جاي اسجد عليهن ما سجدت لهن، مثل ما حضرتك تسجد على السجاد، شو ما حد يقول لك جاي تعبدهن. قصدنا المحتوى مو بالضريح نبوس، ولا تعني المعادن ان بوستهن، بس نذرب علي واقف ورا الشباك وندن الشفايف حتى يختمهن. قصدنا المحتوى مو بالضريح نبوس، ولا تعني المعادن ان بوستهن، بس نذرب علي واقف ورا الشباك وندن الشفايف حتى يختمهن. ينعرف لأن ما دام مختومات الله يحرم على النار شويتهن. واقول لك على الولاية وعصمه اهل البيت، انت بيا شريعة تريد تنكرهن، ولايتهم جنح واعمالنا احنا طيور، اذا نقطع جنحهن ياهو يرفعهن. ما تصعد صلاة اللي ينكر الكرار، لان طرق السما بس علي اللي يندلهن. ما تصعد صلاة اللي ينكر الكرار، لان طرق السما بس علي اللي يندلهن. علي الرد الشمس اكبر جسم بالكون، بس جفوف سائل يعجز يردهن. ما تصعد صلاة اللي ينكر الكرار، لأن طرق السما بس علي اللي يندلهن. علي الرد الشمس أكبر جسم بالكون، بس جفوف سائل يعجز يردهن. علي اللبس الخادم ثوب جد من ثوب، وثياب السمل للموت لابسهن. علي اللولا علي الكلهن يحلهن كان، وعلي اللي ما يحلهن حيدر يحلهن. هاي رسالة صريحة لابن جبرين. لابن جبرين. علي اللولا علي الكلهن يحلهن كان، وعلي اللي ما يحلهن حيدر يحلهن. خيبر يفتهم ما عاندك على الباب، بس يعاندك حيطانة تشلحهن. خيبر يفتهم ما عاندك على الباب، بس يعاندك حيطانة تشلحهن. أسرع منطلق بالدنيا هو الضوء، وانت النور حيدر يعني أسرعهن. ليش تقص راسه عيونه مفتوحات ما يلحق عليك شلون يطبقهن؟ أسرع منطلق بالدنيا هو الضوء، وانت النور حيدر يعني أسرعهن. ليش تقص راسه عيونه مفتوحات ما يلحق عليك شلون يطبقهن؟ لذلك بالحرب يتلمسون الروس من تخطف عليهم خاف قاطعهن والبطن. لذلك بالحرب يتلمسون الروس من تخطف عليهم خاف قاطعهن. والبطران اجاني يقول لي ليش تزور؟ ومن يقول القبور تفيد زايرهن. ولك شوف القبب ما بيها لدقة تراب، جبرائيل ينزل بيده يمسحهن. ولك شوف القبب ما بيها لدقة تراب، جبرائيل ينزل بيده يمسحهن. لو مسلم صدق اتناقش انا وياك، بس اصلا حرام افكارك اسمعهن. عصة موسى آية وتخدم الاغنام، لان ربنا الغنم على العصة فضلهن، وافضل من محمد عندك العصات. تفاهاتك هذن شلون اناقشهن؟ معروفة المذاهب، سنة شيعة اخوان، انت منين؟ لا منهم ولا منهن. تظل خمسة الاصول، الرابع الكرار، وتظل سبعة الكبائر، وانت ثامنهن.